اللهم أخرجني من الظلمات إلى النور. يا نور يا نور. اللهم أخرجني من الظلمات إلى النور. يا نور يا الله. يا نور يا الله. اللهم أخرجني من الظلمات إلى النور. يا نور يا نور. اللهم أخرجني من الظلمات إلى النور. يا نور يا الله. يا نور يا اللهم أخرجني من الظلمات إلى النور. يا نور يا نور. اللهم أخرجني من الظلمات إلى النور. يا نور يا الله. يا نور يا الله. اللهم أخرجني من الظلمات إلى النور. يا نور يا نور. اللهم أخرجني من الظلمات إلى النور.